بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم الساده عشاق ومتابعي الساحره المستديره وموقع بورتو سبورت. محدثكم كريم سالم، ولقاء يتجدد مع احدى مباريات الدرجه الثالثه وجوله الختام، الجوله 22 للمجموعه السابعه ما بين المريخ والشرقيه. لقاء كبير، لقاء يجمع بين فريقين ياما متعونا وقدموا مستويات عالية في الدوري الممتاز، لكن شاء القدر ان يلتقوا في الدرجة الثالثة ويكون ما بينهم فريق واحد لانه يصعد لدوري المحترفين وتصفياته، وفريق اخر يصعد الى دوري الدرجة الثانية. مش هشوف انت بيبدأ النهارده فريق المريخ صاحب الأرض والجماهير في لقاء اليوم. في حراسة المرمى عمرو مجدي، خط الدفاع من اليمين للشمال حسام أشرف 24، السيد الشناوي 37، محمد عبد الواحد 12، أسامة لبة 18. أما في وسط الملعب فهناك الرباعي محمد بركات 4، أحمد جمال 14، محمود سمير 8، وأحمد عبد الرازق الكابيتانو بالقميص رقم 7. أما في رأس الحربة هناك أحمد هاشم 22 ومحمد عوض 17. أما نادي الشرقية فبيمثله في حراسة المرمى أحمد الشربيني 16، خط الدفاع مكون من الرباعي من اليمين للشمال كده أحمد عبد الغني غنوة بالقميص رقم 7، محمد إسماعيل ابن بورسعيد بالقميص رقم 30، حسن ماريو 4، وكريم ناصر 27. في وسط الملعب هناك الثلاثي محمود الحسيني 26، عمر فتحي 25، وحامد فيصل 24. أما هناك الثلاثي الهجومي المتميز جدا والخطير جدا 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 أحمد خالد كارلوس بالقميص رقم 9، أحمد بالي بالقميص رقم 11، ومحمد عطية 18. فلقاء النهارده لقاء حساس، لقاء مثير، في قمه نتوقعها متميزه جدا، ده لان المريخ معاه 41 نقطه بيعتلي قمه المجموعه بكل جداره واستحقاق والصعود ايضا قبل هذه المباراه للدرجه الثانيه. اما نادي الشرقيه فمعاه 38 نقطه في المركز الثاني، ونادي بور فؤاد اللي بيلاقي فقوس في نفس توقيت مباراتنا برصيد 38 نقطه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنرجع لحضراتكم تاني في اللقاء الدائر ما بين نادي المريخ ونادي الشرقيه بعد استئناف اللقاء. نفكر حضراتكم بتشكيل مره تانية. تشكيل نادي المريخ: عمرو مجدي في حراسه المرمى، حسام اشرف في خط الدفاع بالقميص رقم 24، سيد الشناوي 37، محمد عبد الواحد بالقميص رقم 12. في وسط الملعب هناك الخماسي اسامه لبه 18، محمد بركات 4، احمد جمال 14، محمود سمير 8، واحمد عبد الرازق 7. اما في خط الهجوم فهناك الثنائي احمد هاشم 22 ومحمد عوض 17. اما نادي الشرقيه ففي حراسه المرمى احمد الشربيني 16، احمد عبد الغني غنوه في خط الدفاع بالقميص رقم 7، محمد اسماعيل 30، حسن ماريو 4، كريم ناصر 27. في وسط الملعب هناك الثلاثي محمود الحسيني 26، عمر فتحي 25، وحامد فيصل 24. اما في الهجوم فهناك الثلاثي احمد خالد كارلوس 9، احمد بالي 11، محمد عطيه. في اتجاه عوض واسماعيل، طالع من اعلى نقطه عوض ياخد الكره من اسماعيل هاشم، ومعاه ضربه حره مباشره في مكان متميز. لبه وتصديده قويه دور عضو مجلس اداره النادي المصري الحاج ياسر يحيى، جميع القيادات الشعبيه والتنفيذيه ببورسعيد خلف نادي المريخ. احمد عبد الرازق لكن بيشتتها احمد الحسين علشان تروح مره منطقه الجزاء، خطيره، واحمد جمال بيعدي سمير داخل منطقه الجزاء، خطيره، سمير حاول كده لاعب الشرقيه اماميه من محمد عطيه، بيلعب كره داخل منطقه الجزاء لمحمود الحسيني، يقف على كورته بيحاول يوسع لنفسه، وتسديده قويه تقف الكره في منتصف الملعب. بالي بيعدي لاحمد خالد كارلوس اللي بيلعب كره بعرض الملعب، خطيره لكن تنشق الارض عن احمد عبد الرازق كابيتانو المريخ، لكن والله تتقطع من المتالق ماريو يلعب كره اماميه في اتجاه بالي وفي اتجاه محمد عطيه، يغلط وتسديده قويه من عطيه. اسامه اللي بيلعب كره بعرض الملعب لاحمد جمال، يقف على كورته وتمريره قصيره ثنائيه ما بينه وبين اسامه لبه، مره ثانيه داخل منطقه الجزاء، خطيره من احمد هاشم في الجانب الايسر لاسامه لبه اللي بيلعب كره عاليه داخل منطقه الجزاء، وعوض على الطاير ضربه ركنيه بيلعبها
اللاعب ماريو، مره ثانيه تتشتت تروح لعمرو عبد الرازق، بيلعب كره احمد عبد الرازق اماميه في اتجاه عوض، عوض بيهيئها لسمير، سمير لاحمد عبد الرازق مره ثانيه، بيلعب بالقلب وبالروح بالدم وبالروح. والله احمد عبد الرازق النهارده لان حلم الصعود مش هيروح اماميه في اتجاه احمد عبد الرازق اللي بيهيئها بصدره بشكل ولا اروع ولا اجمل لجمال، جمال بعرض الملعب للبه وبيطلق معاه حكم اللقاء صافرته معلنا انتهاء احداث الشوط الاول بالتعادل السلبي. وبنبدا تاني احداث الشوط الثاني في اللقاء الدائر ما بين الشرقيه ونادي المريخ واللي انتهى شوطه على نتيجه التعادل السلبي. رميه التماس تتلعب قويه داخل منطقه الجزاء، احمد عبد الرازق لعوض والله ما يلحقهاش علشان تتشتت مره ثانيه، دفاعات زي ما بقول لحضراتكم متكتله، ومره ثانيه باراكوتا وتسديده اي كلام، مره ثانيه اماميه بالي بيهيئ الكره ما بينه وما بين كريم ناصر اللي شايفه كده بقى اكتف قوي في الشوط الثاني. عصام عادل، عصام بيلعب كره خطيره في اول لقاءاته، عصام عادل يقف على كورته عصام وبيلعب كره اماميه عاليه خطيره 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 وتسديده مره ثانيه قويه تصطدم كده باللاعب السيد الشناوي وتبقى ضربه ركنيه لصالح نادي. يا ترى هل ترى مين اللي هيطلع؟ حكم اللقاء بيقول احمد جمال صاحب القميص رقم 14 بيطلع وبينزل مكانه محمد جلال صاحب القميص رقم 27. بيغير كده الضماده الطبيه لان يعني شايف كده في دماء وبيعدي جلال وضربه جزاء، ضربه جزاء لنادي المريخ. لم يتوانى حكم اللقاء كابتن محمد يوسف في احتسابها بعد ما جلال عمل اختراق قوي وعمل الزياده الهجوميه، وزي ما بقول لحضراتكم جلال عنده الحل السحري والفاعليه الهجوميه وبيتحصل معها على ضربه جزاء لاصحاب الرداء الازرق. هاشم وجول! الهدف الاول للمريخ، احمد هاشم بيضع المريخ في صراع المحترفين حتى الآن. أحمد هاشم والمريخ كبير يا مريخ، والله كبير يا مريخ. الهدف الأول لنادي المريخ بيحرزه أحمد هاشم في الدقيقة 20 ويضع المريخ في المحترفين. مرة ثانية تروح في منتصف الملعب لكارلوس، بيحاول كده كارلوس لكن قصاده زي ما تقول وتعيد وتزيد بركات ملك الحركات، بركات اصل المهارات، بركات حط على المريخ مهارات. صاحب الحلول يقف على كورته غنوه بيحاول في الجانب الايمن، بيمرر كده للي لسه نازل محمود انيس، هيكون البديل الكويس ولا ايه؟ لكن بيطير، ده انت بتطير يا شناوي. مره ثانيه بيقف على كورته بيحاول يعدي كريم وتسديده قويه من كريم. اسماعيل كواندا لاعب نادي المريخ هينزل مكان مين يا ترى يا غلطرة؟ هينزل مكان احمد هاشم صاحب هدف اللقاء الوحيد حتى الان. تتويج كبير لمشوار احمد هاشم مع المريخ هذا الموسم حتى الان. محمود سمير بيلعب كرة اماميه في اتجاه عوض بيهيئ كورته خطيره، عوض بيفتح مساحه، هيفتح مساحه ويشوط ولا ايه؟ يا راجل على الواسعه مش على الضيقه، بيلعب كرة اماميه لكن حسام اشرف كالعاده طالع لاعلى نقطه، بيطلع كوره براسه ولا اروع ولا اجمل عشان تروح لخير اللي بيلعب الاماميه اللي يمسكها بكل سهوله. الكرات البالونيه السهله دي اللي بيمسكها عمرو مجدي حارس مرمى المريخ. انيس بيلعب كره خطيره داخل منطقه الجزاء، خطيره وحسام اشرف بيشتت الكره 10 على 10 علشان تروح على قوس المنطقه، بيحاول يعدي ويفوت، حكم اللقاء بيقول مفيش حاجه، تتشتت مره ثانيه تروح لعصام عادل، الكوت لوحده، بركات بيعدي ويفوت لسمير، خطيره داخل منطقه الجزاء، سمير رايح جلال بيقف على كورته، جلال بيحاول يعدي ويفوت، جلال ولسه جلال لوحده يا رجاله مفيش حد معاه، وبيطلق حكم اللقاء الكابتن محمد يوسف صافرة نهايه اللقاء معلنا تأهل المريخ الى دوري المحترفين والى الدرجه الثانيه والفوز بهدف نظيف بهدف احرزه احمد هاشم على نادي الشرقيه. هارد لك الشرقيه، نلتقي في لقاءات اخرى قادمه ويتأهل المريخ ويتأهل بورفؤاد إلى دوري الدرجة الثانية والمريخ إلى تصفيات المحترفين.
سعدنا بصحبتكم على مدار 90 دقيقة. كان معكم كريم سالم معلقا على أحداث اللقاء، أحمد يوشع مصورا للفيديو، تحت قيادة كابتن عمرو عمار رئيس مجلس إدارة موقع بورتو سبورت. شكرا لحضراتكم. امسك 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 امسك.